بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. ما شاء الله ما شاء الله. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى أو أمر بالتقوى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية. ناصية كاذبة
فليدع ناديه. صدق الله العظيم.